صلوا على النبي صلى الله عليه وسلم. وحدوا الله. بالنسبة لأحكام الصيام، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. أمر تكميلي بسيط لما ذكرناه قبل ذلك من أنواع الصيام. احنا قلنا قبل ذلك من أنواع الصيام كم نوع؟ طيب، الأول صيام المفروض، نعم، هو شكل إيه؟ رمضان، شكل كفارات، شكل عذور، نعم. إيه النوع الثاني؟ مستحب. طب نمشي بقى بالترتيب، أنا قلت بدأت بالفرض يبقى السنة، نعم، الصيام المستحب أو المسنون كصيام عاشوراء، عرفة، اثنين وخميس وما إلى ذلك. الثالث الصيام المكروه شكل الجمعة والسبت والأحد منفردة، نعم. الشك والعلة. الشك، نعم. الرابع المحرم، الصيام المحرم، نعم، وهو صيام أيام العيد وصيام أيام التشريق، صيام أيام التشريق الثلاثة تابعة لعيد الأضحى، يوم العيد يوم الفطر ويوم الأضحى، وأيام التشريق عيدنا أهل الإسلام، وهي أيام أكل وشرب. النبي صلى الله عليه وسلم يقول هذا، وهي أيام أكل وشرب وذكر لله تعالى. أيضا من الصيام المحرم شرعا أن يصوم الإنسان طول العمر. يقول النبي صلى الله عليه وسلم: لا صام من صام الأبد. حديث صحيح. لا صام من صام الأبد. النبي صلى الله عليه وسلم يدعو عليك ألا تطيق صياما. هذا دعاء عليك. يعني شوفوا، يعني يا رب ما تستطيع الصيام. فهذه اللهجة تدل على أن صيام الدهر، أن الإنسان يصوم طول الحياة، هذه يعني هذا ممنوع شرعا، هذا حرام شرعا. ويلحق أيضا بحرمة الصيام إذا صامت المرأة وزوجها حاضر ولم يأذن لها. تمام يا أخوات؟ نعم، يعني وده طبعا فيما سوى رمضان. فيما سوى رمضان، لحسن يجي أخ بكرة يقول لزوجتك لا، زوجته لا، أنا مش عايزك تصوم. فلا، في صيام النوافل لا يجوز للمرأة أن تصوم وزوجها حاضر بغير إذنه، فإن صامت بغير إذنه جاز وله أن يمنعها. جاز وله أن يمنعها. نعم، جائز لك، يعني بمعنى لو لم يقل نعم أو لا فلا حرج عليها، لكن لو صامت ولم تستأذن ثم قال لها أفطري، لا يجوز لها شرعا أن تصوم. تمام يا أخوان؟ النبي صلى الله عليه وسلم يقول للمرأة المسلمة في هذا: لا يحل لامرأة أن تصوم يوما واحدا وزوجها حاضر إلا بإذنه إلا رمضان. والحديث صحيح. لا، بدل زوجها حاضر فيما سوى رمضان، لو نازل لو كفارة هي لها سعة أنها تصوم في يوم ثاني. ففيما سوى رمضان لا يجوز لها، أو بمعنى لا يجوز لها أن تصوم إذا قال لها أفطري. لا يجوز لها أن تصوم إذا ما قال الزوج أفطري. هو الاستثناء الوحيد كما قال النبي صلى الله عليه وسلم في الحديث في صحيح مسلم: إلا رمضان فقط. بعد رمضان خلاص. دي بالنسبة يعني لما نسيناه من أو ملحقات من المرة الماضية. صلوا على النبي صلى الله عليه وسلم. هل نعم، بما يثبت شهر رمضان، قبل ما نبدأ في النقطة اللي كنت هتكلم فيها، بما يثبت هلال شهر رمضان، بنقول النقطة ديت كحكم شرعي وإعلان في نفس الوقت. فنصحصح ونصلي على النبي صلى الله عليه وسلم. تثبت يا إخوة، أو يثبت الصيام
برأي أو العلماء في هذا على 3 آراء. الرأي الأول وهو رأي جمهور العلماء أن برؤية الهلال ويكفي رؤية مسلم لجميع المسلمين. بمعنى أن لو مسلم في السعودية شاف الهلال يبقى إذن يجب على المسلمين في أمريكا أن هم يصوموا. والرأي يا إخوة على فكرة عشان أيضا أحيانا إحنا بندخل أمور كده ببعضها بلا داعي وعواطف تتدخل وما إلى ذلك. العلماء هم بيتحدثوا عن ذلك ما بيتكلموش عن السعودية. العلماء هم بيتكلموا عن كده ما بيتكلموش عن السعودية وما بيتكلموش عن مكة وما بيتكلموش عن المدينة. العلماء بيقولوا إذا صام إنسان أو إذا رأى مسلم الهلال أي مكان في أي بقعة في مثلا في موزمبيق مثلا يبقى يجب على المسلمين في أمريكا أن هم يصوموا. تمام؟ في باكستان في الهند في مصر يبقى المسلمين كلهم يصوموا. صوموا لرؤيته وافطروا لرؤيته. والواو تدل على اطلاق الجمع. ودليلهم ايضا في هذا حديثين احدهما عن ابن عمر انه راى الهلال استطلع الناس الهلال فتراءى الناس الهلال فرايته فذهبت للنبي صلى الله عليه وسلم واخبرته فصام وامر الناس بالصيام. الشاهد في الحديث وامر الناس بالصيام. وحدث ايضا مع احد الاعراب. الراي الثاني لا، كل اهل بلد لهم رؤيتهم الخاصه. بمعنى ان السعوديه مالهاش دعوه بمصر ولا مصر لها دعوه بالاردن ولا الاردن لها دعوه بالعراق. ازاي يا شيخ انتوا كده هتفتتوا الامه؟ احنا بنتكلم في العلم الشرعي ما بنتكلمش في النظريات بتاع حضرتك او بتاع حضرتك. تمام؟ فبتقول هذا الرأي من أصحاب محمد صلى الله عليه وسلم عبد الله بن عباس وغيره. كان أبرز من أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم سيدنا عبد الله بن عباس. يعني يمكن بعد يعني في مرة من المرات ذكرت هذا أو لما قيل لي إن مسجد كذا ما صاموش معانا والمسلمين كلهم صايمين عشان هم ماشيوا بهذا الرأي. قلت له والله يعني أنا كنت أتمنى إن هم يصوموا. قال لي ما ينفعش خالص ده كفر. حاسب. قلت له معلش معذرة وقف هنا استغفر الله. استغفر الله. أنت تتحدث عن رأي له أدلة في صحيح مسلم له أتباع بدءا من أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم وإلى علماء اليوم. مفيش فترة خلت من علماء يأخذون بهذا الرأي ويرون أنه الأقرب إلى هدي النبي صلى الله عليه وسلم. ودليل لهم في هذا دليل من صحيح مسلم لما حديث قريب لما ذهب لسيدنا عبد الله ابن عباس وكان قد رأى الهلال يوم الجمعة مع سيدنا مع سيدنا معاوية في الشام. لكن المسلمين في المدينة لم يروا الهلال. فلما ذهب إليهم في المدينة قال له بيدردشوا بقى مع بعض فقال له متى رأيتم الهلال؟ احنا رأيناه يوم السبت. قال له ده انا رأيته يوم الجمعة. أولا تعتد برؤية معاوية؟ قال لا. هذه سنة رسول الله. الكلمة ديت يا اخوانا بتحول كلمة الصحابي إلى حديث من أثر دلوقتي انتقل لحديث. لما نقول الصحابي هذه السنة أو عهدنا أو كنا هذه تدل بتنقل كلمة الصحابي من كلمة صحابي الآن إلى حديث نبي. تمام؟ فقال هذه سنة رسول الله صلى الله عليه وسلم. وهذا في صحيح مسلم. فلهذا بنقول ده الرأي الثاني. وردوكوا على الأدلة للجمهور قالها إيه؟ قال لك ما هو أولا النبي صلى الله عليه وسلم لما قال صوموا لرؤيته ما قال لك أنه أمر مسلمي مكة. هو كان في المدينة. هل أمر مسلمي مكة بهذا؟ هل ورد أنه أرسل إلى أحد من أهل البلدان بهذا؟ لا، لم يثبت هذا. إذن فلهذا يرون أنه إذن لكل أهل بلد مطلعه. هم يرون أن اختلاف المطالع يجب أن يتبع اختلاف المطالع. كل بلد لها مطلعها الخاص. الرأي الثالث يراه كثير من علماء الحاضر وله سند من بعض علماء الشافعية وأبرزهم أيضا من أتباع النبي صلى الله عليه وسلم من التابعين من طريف بن عبد الله
وسريج، وهو أعلم أئمة الشافعية في عصره، وغيرهم من أئمة الشافعية أجازوا، لكن الاسمين الذي ذكرتهما خاصة سريج، القاضي سريج من أتباع المذهب الشافعي وأعلم الشافعية بمذهب الشافعي في عصره، رأوا أن الأفضل أن يرى الهلال أو أن يتبع في هذا أقوال من يعلمون النجوم والفلك. أقوال من يعلمون النجوم والفلك. نعم، يعني فلكيا، يعني احنا بنقول النهارده بادئ من أيام أتباع النبي صلى الله عليه وسلم. لا شك إنه هو غريب شوية دلوقتي، لكن ده بسبب غربتنا إحنا عن فقهنا، بسبب غربتنا إحنا عن هذه السلف الصالح. ومن العصر من ابرز من رأى من العصر الحاضر الدكتور القرضاوي، الشيخ احمد شاكر كان يفرضه فرضا. الشيخ احمد شاكر كان من ابرز علماء العصر في الحديث، هو والشيخ الألباني هما ابرز علماء الحديث في هذا الزمان. الشيخ احمد شاكر كان يفرض هذا، ما كانش بيقول يعني يجوز هذا ويجوز، كان يفرض هذا، ان احنا لان الله سبحانه وتعالى هو الذي اعطانا هذا العلم وأعطانا أسلوبا دقيقا نعرف نحدد به مطلع الهلال بالضبط، فإذا يجب أن نأخذ بأدق ما أعطانا الله سبحانه وتعالى. طيب، والرؤية، والنبي صلى الله عليه وسلم قال برؤيته هذه، وهذا أيضا الرأي أيضا ما أميل إليه، لأن النبي صلى الله عليه وسلم حين قال صوموا لرؤيته، الرؤية في حد ذاتها هي ليست عبادة، إنما هذه وسيلة إلى العبادة. إحنا ما نتعبدش الله بهذه الرؤية، لكن هذا وسيلة إلى الطاعة. فهذه ليست من المقاصد وإنما من الوسائل، والوسائل تتغير باختلاف الأزمنة وباختلاف الأماكن وما إلى ذلك. فإذا هذا هو الرأي الثالث. وإحنا هنا في هذا المسجد في هلال شهر رمضان، في بدء وختام شهر رمضان إن شاء الله هنأخذ بهذا الرأي. فلهذا احنا ابتدأنا الشهر قبل أن نرى هل رأى أحد الهلال أم لا، وبنعلن من الآن أن عيدنا إن شاء الله هو يوم الأحد، بمعنى أن رمضان هيكون 30 يوم فلكي، هيكون رمضان 30 يوم. وهذا الرأي أيضا يراه معظم مساجد يعني نيوجيرسي بصفة خاصة، مجلس أئمة نيوجيرسي تبنى هذا الرأي، وأكبر هيئة فقهاء في أمريكا وكندا مجلس فقهاء أمريكا وكندا أيضا تبنى هذا الرأي، وإسنا وغيره من المؤسسات الإسلامية. لهذا بنعلن لكم من الآن إن عيدنا إن شاء الله يكون يوم الأحد ورمضان هيكون 30. صلوا على النبي صلى الله عليه وسلم. هل يجوز للمسافر أن يصوم أم لا؟ أحد الأخوة كان لسه سائلني في الإفطار. يجوز للمسافر أن يفطر أو أن يصوم. الأفضل في حقه ماذا؟ جمهور العلماء ومن الأئمة الأربعة الإمام أبو حنيفة والشافعي والإمام مالك يروا أن الأفضل للمسافر أن يتبع الأيسر، أن يتبع الأيسر، فإن قدر إن كان الأيسر له إن هو يصوم خلاص يبقى الأفضل له أن يصوم. إذا كان الأيسر له أن يفطر لأن الصوم يشق عليه، فالأفضل له شرعا والأقرب لإرضاء الله عز وجل أن يفطر. أقرب لإرضاء الله عز وجل أن يفطر. وهذا كله راجع لأحاديث نبوية صحيحة عن النبي صلى الله عليه وسلم. فأتى رجل إلى النبي صلى الله عليه وسلم، سيدنا حمزة الأسلمي أتى للنبي صلى الله عليه وسلم يسأله عن الصيام، وقال إني أطيق الصيام في السفر، فهل علي حرج؟ فقال النبي صلى الله عليه وسلم من أفطر في السفر فهو رخصة، ومن صام فلا حرج عليه. ومن صام فلا حرج عليه. الإمام أحمد بيرى من كلمة ومن صام فلا حرج عليه دهية، احنا قلنا لكم إن الثلاثة بيروا استحباب الأيسر. الإمام أحمد بيرى من هذه أن الفطر أفضل على كل حال، لأن النبي صلى الله عليه وسلم قال في جانب الرخصة فذلك حسن، وقال في جانب الصوم لا حرج عليه، يعني مجرد أنه لا إثم عليه.
فاستدل بهذا الإمام أحمد على أن الأفضل له أن يفطر على كل حال، لكن رأي الجمهور أصح لأحاديث أخرى. فثبت عن النبي صلى الله عليه وسلم أيضا يروي سيدنا أنس سيدنا أبو سعيد الخدري أننا قال كنا نغزو مع رسول الله صلى الله عليه وسلم في رمضان، فمنا الصائم ومنا المفطر، فلا يعيب هذا الصائم على المفطر ولا المفطر على الصائم. نعم. ثم أصبحوا أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم يرون أن من أطاق الصوم فصام فذلك حسن، ومن شق عليه الصوم فأفطر فذلك حسن. هذا الأفضل إن هو يتبع الأيسر على كل حال. سيدنا عمر بن عبد العزيز كان يقول أفضلهما أيسرهما. إمتى يجوز للصائم أن يفطر؟ أنا دلوقتي مسافر مصر النهارده الساعة 3، الطيارة تطلع الساعة 3. أنا مش هصوم. إمتى يجوز لي أن أفطر؟ هل لا يجوز الفطر إلا إذا ابتدأت بالفعل السفر؟ أم بمجرد أني أعلم أني سأسافر؟ يعني هل يكفي أن أنا الاستعداد للسفر هل يكفي رخصة للفطر؟ أنا بجهز الشنطة عشان أمشي، يجوز لي أن أفطر ولا لسه لابد أن أنا أتحرك؟ يجوز لي أن أنا لابد أن أنا لا. يجوز الإفطار إذا نوى الإنسان الفطر فله أن يفطر وهو في بيته. سيدنا أنس بن مالك رضي الله عنه وارضاه، حديث حسنه الإمام الترمذي وغيره، لما استعد أو أعدت له راحلته، سيدنا محمد بن كعب يقول أتيت أنس بن مالك رضي الله عنه في رمضان وقد وضعت له راحلته للسفر، ثم أتى بطعام أو بماء فشرب، فقلت له أذلك سنة؟ فقال رضي الله عنه وارضاه سنة. احنا اتفقنا قبل كده ان كلمة سنة من الصحابي تخلي كلمة الصحابي او اثر الصحابي ايه؟ يبقى ده مش رأي سيدنا، ما نقولش ان ده رأي صحابي لا، لو رأي صحابي او فعل صحابي فقط ولو كان ابو بكر ولو كان عمر، هذه في حد ذاتها عند كثير من العلماء لا تثبت او ليست دليلا شرعيا بذاتها، ممكن يستصحب هذا الدليل، يستأنس بهذا الدليل. تمام؟ فهذه السنة. وأيضا سيدنا أبو بصرة الغفاري لما أراد السفر أيضا من أرض مصر وشرب قبل أن يغادر أرض مصر، فلما سئل في ذلك فقال أرغبت عن سنة نبيك محمد صلى الله عليه وسلم؟ إذا السنة إن الإنسان يجوز له، أو إذا هو نوى الفطر في السفر فيجوز له أن يفطر وهو لا يزال في بيته. ولعل هذه أيها الأحباب من أبرز ما يستدل به العلماء الكوفة في باب تاني خالص بره الصيام، وهم يرون أن المصلي إذا أراد، أو أن المصلي إذا كان إنسان سيسافر مسافة يجوز له بها قصر الصلاة، فيجوز له أن يجمع الصلوات وهو لا يزال في بيته. لا يجوز له أن يقصر الصلاة في بيته، لكنه يجوز له، هذا مخالف لرأي الجمهور بالمناسبة. نعم، لرأي الجمهور أنه لا يجوز له الجمع إلا إذا سافر، لكن علماء الكوفة يرون أنه يجوز له أن يجمع بين الصلوات وهو لا يزال في أهله وفي بلدته، ويجمع ما بين الصلوات. تمام؟ فدي بعض أحكام بسيطة عن الصيام، نسأل الله سبحانه وتعالى أنه ينفعنا بها. لو كان في أي أحد عنده أي سؤال ممكن ناخذ سؤالين مثلا. نعم. هلا بالنسبة لوقفة عرفة في تغيير الصيام من يوم ليوم، لازم نتبع السعودية في ذلك مثلا يوم وقت عرفة، إذا قيمة الصوم يوم قبل أو يوم بعد، فالعرفة مش هتتغير في عينها، مش هتصير في عينها. بتتكلم شرعا ولا بتتكلم إيه الأيسر؟ الأيسر يعني. طيب. عرفة يومين في حالة بس للعين. نعم، لو بتتكلم من الناحية الشرعية لا حرج أن يكون عرفة يومين. لو بتتكلم من الناحية العلمية لا حرج أن يكون عرفة يومين.
لو تتكلم من الناحيه الايسر او الواقعيه ان احنا لابد ان احنا نصوم او نعمل كلنا وقفه عرفات مع بعض. بمعنى انه اذا لم يولد الهلال اصلا في مكان ما وسيولد في اليوم التالي، يعني الشهر لم يبدا بعد، فكيف يحل لك شرعا ان تصوم والشهر لم يبدا في بلدتك بعد؟ الشهر النهارده لم يبدا بعد، احنا بنتكلم عن اهم من عرفه. احنا بنبص لعرفه لا من الناحيه العاطفيه ازاي ده وقفه عرفات، لا يوم الصيام اعظم من وقفه عرفه بالنسبه لك انت وانت لست الحج. تمام؟ فوانت هنا لا يوم الصيام يوم رمضان يوم فريضه، لكن فريضتك لم تبدا بعد. يعني من الناحيه العلميه هي من الناحيه العلميه اي الواقعيه، اي ان هلالك لم يولد، فكيف تصوم لأن إنسان آخر في الطرف الآخر من الكرة الأرضية بينك وبينه ما يعني مسافة أكثر من 12 ساعة، وبعد ذلك أنت عايز تصوم بناء على إنه هو بدأ طب هو أصلا تاريخه مختلف عن تاريخك، تاريخ يوم مختلف عن تاريخ يوم. لكن الأيسر وميلا مع يعني نقدر نقول توحيد المسلمين ما استطعنا. ففي وقفة عرفات في الغالب إن شاء الله بناخذ بشكل بنشوف شكل ما إخواننا في السعودية هيشوفوا رؤية الهلال إيه، وبناخذ فيها في رؤية في وقفة عرفات وفي عيد الأضحى. وده بنقول لأنه يسرا أو تيسير على المسلمين، ولأن المسلمين عندهم حبة ضجة وقفة عرفات وما إلى ذلك. لكن من الناحية العلمية فهو رأي يعني اللي بيرى هذا اختلاف المطالع مثلا بيرى اختلاف المطالع في جميع الشهور، وهو أيضا لا يبيح للإنسان إذا ذهب إلى السعودية أن يؤمن باختلاف المطالع، لا، لأن أنت الآن تابع للسعودية. أنت الآن تابع للسعودية. فنرجع تاني ونقول إن أهل كل رأي من هذه الآراء بيرى أن هذا هو الرأي الأفضل والأقرب إلى هدي النبي صلى الله عليه وسلم والأقرب للحق. لكن فوق كل هذه الآراء وحدة المسلمين أعلى من هذا. بمعنى لو أني أؤمن برأي الحساب الفلكي، لكني أرى أن سيجمع المسلمين في هذه البلدة الأخذ باختلاف المطالع، إذا يجب علي شرعا أن أخذ باختلاف المطالع. إذا كنت وذهبت إلى بلد أخرى ووجدت أن المسلمين متوحدون على الرأي الأول وهو اتفاق المطالع، إذا يجب علي شرعا أن أخذ بهذا الرأي. لكن إذا كان أمرنا يعني شتات والحمد لله، وكل أهل كل مسجد بيبقوا في سكة وكل أسرة تبقى في سكة، إذا علينا أن نحاول إلا يعني نطمح في وحدة المسلمين، إذا فلنحاول أن نصنع أغلبية على الأقل في المكان الذي نحن فيه. لأن هذه المشكلة لا يعاني منها إخواننا في مصر ولا في فلسطين ولا في سوريا ولا في أي بقعة كما نعاني منها نحن هنا، أن هناك كل منهم يتبع رأيا فقهيا يسير على الدولة بأكملها، فالدولة متوحدة وهذا شرعا صحيح. لكن الباطل الذي نحن فيه والمعاناة التي نحن فيها نحن متلبسون بالحرام قطعا على سواء اتبعنا هذا الرأي أو هذا الرأي أو هذا الرأي. لماذا؟ لأنه لا يجوز لك أن تشق وحدة المسلمين فوق. الأخذ بأي من هذه الآراء هو ميل للأقرب، ميل للحق، ظن الحق. نسأل الله سبحانه وتعالى أن يجمع شملنا وأن يرد المسلمين إلى دينهم ردا جميلا، إنه ولي ذلك والقادر عليه. إن شاء الله لو في أسئلة بعد ذلك في الصيام أو ما إلى ذلك ممكن نأجلها بعد التراويح إن شاء الله. فقوموا إلى الصلاة يا رب.